حل الباب بساع. لا، شو تسوون قاعدين بس بالبيت؟ موتة ما تسمعون؟ يبا، كنت بالدار، ما سمعت. جا امكم وين؟ شنو طالعه؟ وين راحت؟ يبا، راحت هنا للسوق. بابا، راحت تتسوق، هسه تيجي. خابروا عليها، خابروا عليها، قلها ابونا يمنا الشغل، خل تيجي بساع للبيت. خابري عليها بساع، خابري، هي غير تجاوب. ايش قد تشتي تفرفر بالسوق هاي المرة؟ ماما، ماما، ردي. خاوليه، خاوليه، يبوا لي. اي بابا، ايتك. يبوا لي التليفون، التليفون. اي يبا، يبته يبته، تفضل. صبوا لنا شاي، شاي. وينكم؟ يبوا لي المصلايه بساع. بابا، بابا، جبت لك المصلايه. سنة يلا تحطين غدا، متنا من اليوع. وانتم عزيمة يراد لكم، يلا تجون على السفره. ما اريد اشوف ولا تليفون قدامكم، لا اقوم اكسر على رؤوسكم. ما تدرين انا ما اريد هاي المرقه الصفراء؟ المن مسويتها؟ حجي، الفروخ اشتهى وسويت لهم. وين البصل؟ طني عيش. يا منكم ماخذ الباتريات الكلاب دايخ اردلامني ساعة الزمان، مو اسمع حسكم تصيحون. نصي حسك شوي، ابوي نايم لا يقعد. بسك بعد، دوختنا عافيه. ها، يلا يلا، قاعد غشمه وياك. كف كف، العب، يلا يلا. حمود، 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 حبيبي حمود، كف كف، حط شوي. شنو ايش صاير؟ ايش مالكم يا الولد؟ حالكم حال الياهو. والله ما قلنا له شيء، هو يصيح. ما شوفوا انت وابوكم ويا من الشغل عايز راح ينام. يا متى تصيرون اوادم؟ يا متى تفتهمون؟ يا متى تنطمرون؟ يا متى تنطمرين انتي؟ انا اشتغل واتعب، المن ما تخلوني شوي ارتاح؟ طالعين علمكم، حسكم مش حلوه الكلاب.